لهيت عنكم شوية، كنت قاعد أجرب أشياء حق فرح Cosmetics. المهم أحب أقعد هالقعدة الصراحة أكثر من مرة بالأسبوع، وأقعد أجرب samples، أقعد أجرب أشياء وايد، يعني في أشياء حلوة قاعد توصلني وقاعد أجربها. ما أتحمل الجمال، ما أتحمل الجمال. هذا للحين مو approved، للحين ما حطينا عليه اللوجو مالنا، يعني قاعد نجرب الفرشة، قاعدة أجرب الفرشة شلون راح تكون، هل هي راح تكون عملية حلوة ولا لا. فنبلش. أحب أسوي كل شيء معاكم وقدامكم، وخليكم انتوا بعد تختارون تكونون جزء من كل شيء قاعد نشتغل عليه في فرح Cosmetics. طبعا في عندنا اكثر من فرشة، قاعد اجرب اشوف شنو اكثر وحدة تناسب انه يعني حق توزيع ال product وحق انه الاستخدام يعني. نبلش. زين، وزعنا للأسف ان انا طلعت معبية هذا foundation مو concealer، فحسيت انه ما يوفي التجربة حقها، فقاعد انظف الفرشة، نظفتها وراح نجربها مع concealer فرح Cosmetics، بس الفرشة ما تكفي. Wait، يا انا يا هال concealer اليوم. خلاص ما لي خلق. سوي كذي. ايه بين الحين انه concealer. زين، صج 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 ترى قاعد اسوي لكم هذه الفقرة لان من صجي ابيكم انتم يكون لكم ايد باختياراتنا في فرح Cosmetics. فاذا عندكم اقتراحات، اذا عندكم اي شيء، دزولي على ال direct، يعني دزولي ونبهوني، يعني انا ما يطلع لي مثلا اذا انتم دازيلي صورة ولا شيء، فبس ان كتبوا لي مثلا فرح في عندي اقتراح او شيء او هذا، سواء حق فرشة ال concealer، شنو تحسون ان الشيء الحلو العملي، شنو تحسون ان الشيء اللي تحتاجونه لازم يكون موجود بال concealer. طبعا اكيد الترطيب وال pigment وكل الاشياء اكيد عارفينها، بس قولوا لي اذا في عندكم اشياء ثانية. وبس الفقرة المفضلة عندي الحين، wait، فقرتي المفضلة Cinnamon Heart، ناخذ ونوزع ال blush بهالطريقة. أمبي هم بعد حطيت وايد، ما أعرف، وما شاء الله يعني هو ال product highly pigmented وحلو، يعني يبرد الكبد، اللون، الوضوح، الدمج، شلون چي جاي كريمي و glowy وتبرق البشرة ما شاء الله. المهم هذه حركتي المفضلة صايرة، ان استخدم المنتج، منتج واحد حق كل وجهي. طبعا راح نحط powder، راح نخفف كل شيء، فكل شيء راح يندمج مع بعضه. ناخذ شوية ونحطه هني. يعني تخيلوا مسافرين رايحين شاليه مثلا، رايحين شيء چي، قاعدين على البحر، تبون شوية تسوون شي refresh حق وجهكم. منتج واحد، ها هو آخر شيء. يعني ماكو أحلى من كذي يا فرح Cosmetics، أبدعتي أبدعتي أبدعتي. خلينا نحط ال powder ونثبت ونرجع لكم. Compact powder الشنو الخطير مال فرح Cosmetics. طبعا خففته. يا جمال ال pigmentation، يعني هذا اتوقع حتى ما تحتاجون تحطون تحته شيء. شوفوا foundation. من مسحة واحدة بس. ها قلم حواجب فرح Cosmetics. هذه كلها أشياء إن شاء الله جاية بالطريق، أشياء قاعد تتجرب معاكم، أشياء قاعد نجربها من أول وجديد أكثر من مرة. نشوف ال pigmentation، نشوف الثبات. ويجربونها أكثر من شخص يعني بال team، نشوف على حسب كل بنت طريقة استخدامها، على حسب مثلا ال skin tone كل واحدة ولونها وشي، عرفتوا؟